في 28 سنة هذه اللي عشتها كامل، درت بزاف غلطات اللي la plupart ما ندمتش عليها. اللي كاينه غلطه اللي نتفكر كل ما درتها ندم عليها بزاف. هاد العفسة اللي ندمت عليها هي sport، parce que حبست انا ال sport من 2018 لهذا العام. عشان نحكي لكم هذه الحكايه، parce que بزاف ناس راني نشوف فيهم يحكوا على ال mental health، يحكوا باللي they wanna be stronger mentally، لازم يكونوا رجال ولازم يكونوا اقوياء mentally. بزاف من هذه الافكار au cours من هذه ال7 سنين انا كنت حامل هذه الافكار تاني تاع باللي معليش حبست sport، زدت في البوا، بصح المهم انا نكون هنا mentally، نكون bien، نكون fort، نكون خشين. C'est vrai، c'est bien، بصح كنت مدبرس for the whole 7 years. هذو ال7 سنين كامل اللي ما درتش فيهم sport، كنت نكذب على روحي ونقول باللي راني bien mentalement، I'm doing well and everything، بصح en réalité ما كنتش حامل روحي، وكنت كاره روحي وكنت كاره ال corps تاعي وما كنتش نحس روحي confortable وما كنتش نحس روحي عندي ثقة في النفس. بصح هاد العفسة وحدها ما راحش تكفيك. علاش؟ الصحة الجسدية تاعك اللي très importante للصحة العقلية تاعك. كي تكون دير sport وتكون bien، تكون fit وتتهلا في روحك، automatiquement sport يبوستي لك ال confidence تاعك، يحسن لك من المظهر تاعك، parce que même كي ما تكونش دير sport، شوية زيادة في ال poids تاعك، même si تغطي l'apparence تاعك بالحوايج وكلش، mais ما تكونش عندك ال confidence هذيك 100% باش تقابل الناس، باش تبين روحك en général. هاد العفسة صرات لي انا ليا personnellement، c'était vraiment difficile عليا انا mentally، parce que كنت نخمم باللي انا mentally I'm strong، انا amazing and everything، بصح realistically كي حبيت نشيان، which requires a lot of mental work، ما قدرتش، واجهت بزاف صعوبات فيها. ولتماك عرفت باللي the mental strength تاعي ما كانتش as amazing as I thought. By consequence ديسيديت ندير sport وشغل فورسيت روحي ودخلت واحد ال lifestyle تاع discipline. لتماك اللي vraiment عرفت the real value تاع the mental strength. Donc تهلا في روحكم physically، mentally، وحبسوا علينا التمسخ.